كده يولد مين؟ قلت كان دوت هاجا بسم الله الرحمن الرحيم. إنه منحل مقول معطوف بعاطف مقدر من معطوف معطوف مقول معطوف بعاطف مقدر مبني أو مبني أو منصوب ولا تنسب وتعطي مقدرة على الأخير منع من ذرية اشتغال المحل بحركة الحكاية هذا إن أردت الحكاية وإن لم تريد الحكاية أظهرت وقلت إنه منحل مقول القول والمقول منصوب ولا تنسب وتعطي زائرة في آخر ولم ينون لأنه من اسم الله انصرف والمعنى ولا من الصرف اللتان فريتان متبرتان من الانتسين ترجع إداهما إلى اللفظ والأخرى إلى المعنى وهما الألمية والتركيب المزيج وشبه الإجماع هذا بحسب الأصل بحسب الآن وأما بحسب الأصل إن حرف توكيد ونسب تنسب الاسم وترفع الخبر مبنية على الفتح الهاء ضمير الهاء ضمير المتكلم ضمير المذكر الغائب في محل النسب اسمها مبني على الضم منحال خبرها مرفوع ولا ترفع ضمن زائرة في آخره وجملة إن من اسمها وخبرها وجملة إن من اسمها وخبرها تعليلية مستأنفة استئنافا نحويا لا معنى لا من الإعراب هذا بحسب الأصل وأما بحسب الآن وجملة إن من اسمها وخبرها في محل النسب معطوفة على بعاطف مقدر من الحكاية لا من الماكية على جملة نزيه على كونها مقول القول لا معنى لا على كونها مقول القول لا رأي لشموني وعلي السباني والمعربي وأما على رأي السندوبي معطوفة فجملة إن من اسمها وخبرها معطوفة بعاطف مقدر من الماكي لا من الحكاية على كونها جزء مقول القول لا معنى لا من الإعراب لأنها كالزاي من زيد هذا إن قرأناه بكسر الهمزة وأما إن قرأناه بفتح الهمزة فتقول في إعرابه أن حرف توكيد ونسب ومصدر تؤول ما بعدها بمصدر خبرها مضافا لاسمها إن كان الخبر مبتدأ أو بالكون إن كان الخبر جامدا أو بالاستقرار المحذوف إن كان الخبر جاء ظرفا أو جارا ومجرورا تامين تنسب الاسم وترفع الخبر مبنية على الفتح الهاء ضمير للمذكر الغائب في محل النسب اسمها مبني على الضم إنه منحل خبرها والخبر مرفوع ولا ترفيد من زارة في آخره وجملة أن من اسمها وخبرها في تأويل مصدر مجرور بعاطف بلام التعليلية المقدرة والتقدير لكثرة وجود حجر بقيع ولكونه منحلا الجار والمجرور معطوف على الجار والمجرور الذي قبله بعاطف مقدر ولا عيب فيه